السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل ده وجهال الانصاري. اتعودنا نقول سؤال ونجاوب اجابته في الحلقة اللي بعديها، واللي حابب يشارك في التعليقات مفيش مشكلة، ان شاء الله نستفيد كلنا بالمعلومة، وفي نفس الوقت بنتابع مع بعض الكروشيه ودروس الكروشيه معايا. السؤال الحلقة اللي فاتت كان من هي أول زوجة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ سيدنا محمد. زوجته الأولى السيدة خديجة. تمام، السيدة خديجة. تمام. سؤال حلقة النهاردة: ما لقب النبي عليه الصلاة والسلام سيدنا محمد في قومه قبل البعثة؟ لقب سيدنا محمد قبل البعثة كان بيلقب بإيه؟ تمام، هنتابع فيديو النهاردة ونشوف ازاي هنتعلم وحدة النهاردة من السترة بتاعتنا من غير أكمام. شكلها حلو جدا وظريفة جدا، سهلة قوي قوي، وبتعمليها بمنتهى السهولة. وانا نزلت الصور بتاعت الوحدات اهي مع بعض متشبكة ومعمول بيها طريقة حلوة قوي لترتيب الوحدات مع بعض. كمان هبقى اوريها لكم في التصوير بتاع الفيديو، هنزلها لكم في الفيديو الصورة بتاعة الترتيب بتاع خط الوحدات، كمان ازاي نحط نص الوحدة في الاماكن بتاعتها. هعلمكم باذن الله النهاردة الوحدة، وهعلمكم نص الوحدة في فيديو تاني. طريقة التشبيك سهلة جدا، ممكن اعملها لكم لو حابين تقولوا لي في التعليقات ان انا ممكن نعملها مع بعض. محتاجين 38 وحدة للشكل اللي احنا شايفينه. طبعا الوحدة بتاعتنا بالمقاس اللي احنا عايزينه، ممكن لو كان المقاس بتاعنا 9 سنتي في 9 سنتي فانت محتاجة 38 وحدة، و12 وحدة اللي هي صغيرة، اللي هي نص وحدة يعني، عشان تعملي الجاكيت السترة بتاعتنا او البلوزة بتاعتنا اللي هي من غير كمام. تمام. سهلة جدا الوحدة قلنا، وهنعملها مع بعض خطوة بخطوة. تمام، يلا بينا نبدأ فيديو النهاردة. بنبدأ الأول خدنا خيط إليزا كوتون جولد مع إبرة رقم 3 أهي، مش عارفة باينة ولا إيه أهي. وعملنا أول بداية العقدة بتاعتنا، وعملنا 4 سلسلة بالشكل ده، طلعنا بالشكل ده، عملنا أول غرزة دخلنا فيها وجبنا الغرزة الأولانية علشان نيجي هنا نعمل منزلقة. تمام بالشكل ده، وباجي اخد الخيط الناحية التانية، بطلع 1 2 3 4 5، وباجي اخد الخيط وبدخل بالشكل ده جوا كده، وبعمل 5 كده، عملت عمود. تمام، نخلي بالنا. وبعدين 1 2 3 عملت عمود، عشان ندخل في الدايرة وتبقى المكان صح. بعدين عملت كده 3 عمود هنا. دي الوحدة الأولانية، دي طرف الوحدة التانية، يعني احنا عملنا دي ال7 الأولانية اهي. وبعدين 2 سلسلة، ما اعمل 2 سلسلة بفرق بين وحدة ووحدة اللي هي ال7، يعني حرف الفي. بعمل عمود 3 سلاسل، يبقى بعمل الوحدة التانية 3 سلاسل والعمود التاني من الوحدة اللي هي حرف الفي. تمام، ما بعمل 2 سلسلة هي المسافة بين وحدة ووحدة كده، عملت 1 2. تمام، بعمل هنا عمود و3 سلاسل وعمود تاني، يبقى كده انا عملت 3 وحدات. وبعدين عملت 2 سلسلة ودخلت كده عملت عمود، وانا عامله عمود في الاول بيبقى اعمل 3 سلاسل، وبعمل هنا 1 2 3 كده، وبعمل منزلقة، يبقى عملت كده الوحدة ايه الرابعة. تمام اهي، ادي 1 2 هنا 3 هنا 4 هنا. تمام، السلسلتين دي اهم بين الوحدتين هنا واتنين. تمام، باجي انا الصف اللي وراه
وباجي ادخل في السلاسل الاتنين دول، بعمل منزلقة بالشكل ده. تمام، بطلع 1 2 3 وباخد الخيط وبدخل جوه وبعمل عمود، بس مش بكمله بالشكل ده، بدخل اعمل عمود تاني وما كملوش، بقفلهم مع بعض وبدخل اعمل 1 2 سلسلة. تمام، باخد الخيط وباجي هنا، انا عملت دلوقتي في الاتنين سلسلة، باجي هنا في التلاتة وبعمل عمود وما اقفلوش، بعمل عمود تاني ما اقفلوش، بعمل عمود تالت ما اقفلوش. تمام، وبعدين بطلع 1 2 3. نركز، باخد الخيط وبدخل في نفس المكان اللي هي الوحدة اللي 7، حرف الفي 2 3. يبقى انا عملت في نص الوحدة 2، وفي هنا بعمل ايه؟ بعمل 1، بطلع 2 سلسلة وباجي هنا في النص هنا وبعمل 1. تمام، واحدة عبارة عن 3 عمود. مركزين، 2 3. تمام، بقفل مع بعض بالشكل ده وبطلع 1 2 وباخد الخيط وبدخل في حرف في. تمام، وبعمل وحدتين. تمام، اهي 3 عواميد مع بعض بقفلهم، وبعدين 1 2 3 وباخد الخيط وادخل في نفس المكان واعمل عمود 2 عمود 3 عمود، بقفل بالشكل ده وبعمل 2 سلسلة، وبعمل هنا في 2 سلسلة اللي هنا اللي في النص بين الوحدتين اللي هما بين حرف الفي، بعمل واحدة من 3 عواميد. تمام، برضو 2 سلسلة وادخل هنا وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود 1 2 3. سلسلة اتنين سلسلة وبعمل حرف في هنا 1 2 عمود 3 عمود، بقفلهم بالشكل ده 1 2 3 وبدخل في نفس المكان هنا وهعمل 3 عمود مع بعض. تمام، بعمل 1 2 وبقفل هنا في الغرزة اللي من فوق بالشكل ده. تمام، كده انا عملت الاركان. ادي 1 2 اهم 2 3 اهو، والرابع هنا، وبين كل وحدة هنا فيها 2 في واحدة في النص في الايه، في السلاسل الاتنين. تمام، 4 اركان عملناهم. بعد كده بعمل الخطوة اللي بعديها، هنبدأ مع بعض السطر اللي وراه وبنطلع في نفس الغرزة بتاعت اللي احنا استقبلنا عملنا منزلقة فيها بالشكل ده اللي راس الغرزة اهي. وبعدين بطلع 1 2 3، باجي هنا في غرزة اللي فيها 2 عمود بعمل عمود وعمود تاني. تمام، اهي 3 كده عمود عملنا التلاتة زي ما يقولوا، يعني في السلسلتين عملنا 2، وفوق الغرزة بتاعتنا عملنا 1. فوق الغرزة هنا دخلنا في الغرزة بالشكل ده في المنزلقة بتاعتها وعملنا عمود. جينا هنا في ال3 سلاسل في النص اهي حرف الفي اهو، وفي 2 وحدتين وفي 3 سلاسل، باجي هنا وبعمل 2 عمود 3 سلاسل في نفس المكان 2 عمود. ونخلي بالنا احنا الوحدة بتاعتنا دايرة دلوقتي هنحولها لمربع، نخلي بالنا من احنا بنعمله. باخد الخيط وبدخل في راس الغرزة بالشكل ده في المنزلقة وبعمل عمود، وباجي هنا في السلسلتين بعمل 2 عمود في الغرزة هنا، بعمل عمود في المنزلقة، وهنا جينا في الناحية دي 2 والناحية دي 2. تمام،
حوالين الغرزة. احنا الضلع عملناه كده كامل، ناخد بالنا. عملنا الغرزة، هوريكم دلوقتي عملنا الضلع كامل، عشان الضلع اللي فات عملنا نصه بس مش الضلع كامل. كده الضلع اهو، ده ركن، والركن التاني هنعمله دلوقتي. باجي هنا في الركن التاني وبعمل 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود في نفس المكان. تمام. هوريكم دلوقتي الضلع اللي انا عملته اهو. الضلع بتاعي في كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 عمود بلفة. وفي نفس الوقت عملنا ضلع مستقيم، بدل ما كانت دايرة مربع قصدي بوحدات، بقت دلوقتي ضلع بعواميد. تمام. هنا نص عمود، نص وحدة، نص السطر بتاعنا ونص الضلع بنكمله لما نلف كل الأضلاع بنفس الترتيب دوت. وهجيلكم تاني اوريكم هنعمل السطر التاني ازاي. كده كملنا الأضلاع كلها زي ما انتم شايفين. جمال الوحدة رقيقة جدا، شكلها حلو قوي وسهلة جدا جدا معاكي. بنيجي هنا للغرزة التالتة، ادي الغرزة التالتة، وبعمل منزلقة. تمام. بطلع السطر اللي وراه ب4 سلاسل، 2 3 4، بسيب عمود وادخل في العمود اللي وراه وبعمل عمود بلفة. بعدين سلسلة، بسيب عمود والعمود اللي وراه وبعمل عمود بلفة. وبعدين سلسلة، بسيب عمود وادخل في الركن بتاع الضلع وبعمل 2 عمود، 3 سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود تاني. عملنا نص الضلع بالشكل ده. بنيجي هنا عملنا الاتنين، خدنا سلسلة وسيبنا عمود، دخلنا في العمود اللي وراه وعملنا عمود، سلسلة، سيبنا عمود، دخلنا في العمود اللي وراه، سلسلة، سيبنا عمود، العمود اللي وراه، سلسلة، سيبنا عمود، سلسلة عمود، يعني سلسلة عمود. طبعا بنسيب عمود، بنيجي في الركن التاني ونعمل سلسلة ونسيب العمود وندخل هنا في الركن ونعمل 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود في نفس المكان. تمام. وكده عملنا احنا الضلع التاني. تمام. ادي الدور بتاعي هيبقى بالشكل ده، الضلع بتاعي هيبقى بالشكل ده، السلسلة عمود، وفي الركن 2 3 2. تمام. هكمل انا بقية الاضلاع وهرجع لكم برضو تاني. كده وصلنا للسطر، اخر السطر، وعملنا السلسلة وهعمل المنزلقة. تمام. 1 2 3. باجي هنا بطلع الدور اللي وراه ب3 سلسلة، وباجي في السلسلة اللي جنبيها بعمل عمود بلفة. فوق العمود بعمل عمود، وفي السلسلة بعمل عمود. تمام. فوق العمود عمود، وفي السلسلة هنا الفراغ بعمل عمود، فوق العمود عمود، العمود التاني. باجي هنا في الركن الأولاني بعمل 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود. تمام. أكمل أنا بقى الضلع ده. باجي هنا كله كده بعمل عواميد، وفي الركن بعمل 2 عمود، 3 سلاسل، 2 عمود. فوق كل عمود عمود، وفي السلسلة عمود. فوق كل عمود عمود، وفي السلسلة عمود. تمام. بالشكل ده. فوق كل عمود عمود، وفي السلسلة عمود. فوق كل عمود عمود، في السلسلة هنا عمود. وفي الركن هنا بعمل 2 عمود، 3 سلسلة، 2 عمود، 1 2. بكده انا عملت الصف التاني معايا
اهي الصف الاخراني. هكمل انا الوحدة بتاعتي 3 اضلع واجي لكم تاني. تمام كده اخرت السطر بتاعي، وجيت عملت المنزلقة بتاعتنا بالشكل ده عملت الوحدة بتاعتي، قدرت اعملها بالترتيب ده. جميلة جدا وسهلة قوي. وكمان دلوقتي هقول لكم وزن الوحدة و كام سنتي عملناها بإليزا كوتون جولد. تمام وزن الوحدة 9 جرام، 9 جرام إليزا كوتون جولد، وقطر بتاعها 12 سنتي. هنا 12 كمان وهنا 12 لأنه واحدة مربعة. تمام سهلة جدا بقى ان انت تعمليها بكل بساطة. عرفتي الوزن وعرفتي كمان شكل الوحدات، وانا نزلت لكم في الصور ازاي ترتيب الوحدات وازاي تبقى عددهم كمان لغاية دوران الصدر. انا عامله لكم الصورة زي وريتكم ترتيبهم. الوحدات اللي انت هتعمليها هتبقى شكلها ازاي في الرسمة. اللي حابب ان شاء الله هحاول اعمل البلوزة ممكن على صغير شوية، اعملها لكم مقاس على قد ما اقدر يكون صغير، وهظبطه بحيث ان انا اعمله كامل. يعني دي محاولة هحاول اعملها، ربنا يوفقني ان شاء الله. شكرا لكم جدا والى اللقاء. وهنزله كمان نص الوحدة ازاي تعمليها عشان التشبيك يبقى في الاماكن اللي هي محتاجة نص وحدة تبقى مظبوطة. تمام اشوفكم بخير والى اللقاء.